البنات جبت لكم وصفه ديال تساقط الشعر اللي كيسولوا عليها بزاف البنات، اللي ولا مشكل بزاف شائع عند الكبار وعند الصغار. هاد الوصفه البنات سهله بزاف، كما كنقول لكم مكونات بساط. كنحاول دائما نجيب لكم وصفات، نبحث في وصفات اللي كتكون في متناول الجميع، اللي يقدر اي واحد يديرها. باش ما نطولش عليكم البنات في الفيديو، عندنا المكونات ديال هاد الوصفه. عندنا البذور ديال الخشخاش، لي غران دو بافو، وعندنا البصله، وعندنا الزيت ديال الخشخاش. هذا الزيت ديال الخشخاش ديالي انا اللي كنستعملو، كنديرو في هاد القريعات ديالي، ما كنبغيش يبقى في القرعه فاش كنشريه. بالنسبه لهاد الوصفه البنات زوينه بزاف، كما قلت لكم غنجربوها. غادي نعطيكم، خليكم معايا، انا غادي نعطيكم الطريقه كيفاش غديروها. حاولوا تنوطيو مزيان، تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخر. البنات كما قلت لكم عندنا الخشخاش. هذا الخشخاش ها هو غنوري لكم عن قرب، غتلقاو عند العطاره وعند اللي كيبيعوا المواد ديال الحلويات. كيدار في الحلوى، كيدار في لي صالي، موجود البنات. الخشخاش عقلوا عليه، راه غتجيبوا 5 دراهم، غادي تبقى عندك، غتطليك. ماشي غديري الوصفه للشعر وغديري منها الحلوى وغديري هادشي تبارك الله كتعطي بزاف. كما كنتشوفوا البنات كناخذوا هذا الخشخاش وكنديروه في الطحانه في المونينكس، كيطحن مزيان حتى كيتنيل، باش ملي غنحطوه في الفروه ديال شعرنا ما يحردناش. غادي نيلوه مزيان، وغادي ناخذوا هذه البصيله حتى هي غادي نحكوها في الحكاكه الرقيقه، ماشي الغليظه، الرقيقه، باش نستافدوا من ديك الالياف ديال البصله. كما كتعرفوا البنات البصله فيها فيتامين بي 6، فيها فيتامين سي، فيها الكبريت، فيها الفوسفور، الكالسيوم، المغنيسيوم، بزاف ديال المنافع فيها. وهاد لي غران دو بافو حتى هما فيهم بزاف ديال الفوائد، غتقلبوا عليهم تلقاوهم بزاف فوائد عديده البنات للصحه، للشعر، للجمال ديالنا. دابا راه ولاو كيصاوبوا منه بزاف ديال الوصفات ديال التجميل، وبزاف ديال لي برودوي كيداروا منه. غادي نقول لكم الطريقه باش ما نطولش عليكم البنات. غادي ناخذوا هاد البصله، غادي نحكوها في الحكاكه رقيقه كما قلت لكم، باش نستافدوا من الالياف ديالها. نخليو، ما غاديش نصفيوها، داكشي اللي غادي تعطينا الحكاكه غادي نحتفظوا به، ما غنصفيوهاش. وغادي نزيدوا عليها معلقه ديال هاد الخشخاش اللي غنكونوا ديجا طحناه. غادي ناخذوا معلقه ديال ديال غران دو بافو مطحونه، وغادي ناخذوا بصله محكوكه في الحكاكه الرقيقه. غادي نخلطوا المكونات وغادي نحطهم على الفروه ديال الشعر ديالي. غنحك الجلده مزيان، غادي نبدا ناخذ الخلطه، وغادي ناخذ بصبيعاتي بهذا هكا، وغادي نحط في الجلده ديال الشعر ديالي بواحد الطريقه دائريه. وانا كندير مساج لشعري، كنحطها وكندير يعني نعطي الوقت لشعري واحد ربع ساعه باش غادي نخدم هذا المساج. يكون يعني حيت ما غاديش نخدم لونغور، ما نخدمش الطول ديال شعري، غنخدم كو لي غاسين. يعني غادي ناخذوا الفروه ديال الشعر ديالنا، وغادي الجلده، وغادي نبداو ناخذوا ونبداو نخدموها بهاد الاطراف ديال الاصابع ديالنا. نخدموا الراس ديالنا كامل بطريقه دائريه، وحنا غاديين كنقسموا كنخدموا حتى نكملوا الشعر ديالنا كامل. كنحاولوا نخدموا غير بشويه باش ما نحردوش مع هاد لي غران دو بافو، باش ما نحردوش شعرنا. وهذيك البصله يعني واخا داكشي غيبدا يطيح، المهم انت غتكوني موجده واحد الفولار ديالك اللي كديري به الوصفات للشعر ديالك. غادي تحطي هذيك الوصفه، غتخليها ليله كامله. بالنسبه للناس اللي عندهم فراغات في الشعر ديالهم غيخليوها ليله كامله. بالنسبه للناس اللي عندهم غير تساقط خفيف ولا هذا، غيديروها الصباح ويغسلوا في العشيه، ولا يحاولوا يديروا 3 سوايع ولا 4 قبل ما يمشيو للحمام. فيها فوائد بزاف البنات. ملي غادي نغسلوا، درنا هاد الوصفه وغادي نغسلوا شعرنا، غنجيو من الحمام ولا من الدوش ديالنا في الدار، غادي نمسحوا الشعر ديالنا بالفوطه مزيان ما يبقاش فيه الماء. وغادي ناخذوا هاد الزيت ديال الخشخاش، غادي ناخذوه وغادي نبداو نماسيو به الشعر ديالنا من لاغاسين حتى لونغور ولي بوينت. يعني نماسيو الشعر ديالنا من الفروه من الجلده حتى لي بوينت كامل. نخدموا الزغبه ونخدموا الجدر ديال الزغبه. يعني نبداو نخدموا مزيان واحد الطريقه غير شويه البنات، باش ما يبقاش لينا ميدم شعرنا حيت حنا جايين من الحمام. يعني غادي ناخذوا غير شويه، واحد
ما يبقى صغير على حسب كل وحده الكثافه ديال الشعر ديال كل وحده. كاين اللي عندها الشعر خفيف، كاين اللي عندها الشعر قوي، كاين اللي قصير، كاين اللي طويل. كل وحده كتعرف شنو اللي غيقدها في شعرها كامل، اللي غيدخل لينا في الزغبه وما يبقاش خارج لينا على برا ونحتاجو نعاودو نغسلو شعرنا. حنا بغينا نداويه. المحيط الزيتي لا عاوتاني فات الحد ديالو راه واعر، يعني ناخذوا الكميه اللي غنستافد منها الشعر ديالنا، غيتشربوا الزغبه والجلده وصافي. غادي نخدموا بطريقه قلنا حتى هو بالماساج صافي، وغادي نمشطوا شعرنا. وكنتمنى يكون سهل عندكم هذا الماساج، ديروه بطريقه مزيانه، وباش البنات تستافدوا من الفعاليه ديال هاد الوصفه. كنصحكم واحد النصيحه باش تستافدوا من الفعاليه ديال هاد الوصفه بطريقه سريعه. ملي غادي نحكوا البصله ديالنا باش غادي نخلطوها، حنا كنحكوا في البصله ديالنا بالحكاكه الرقيقه، غادي نحاولوا ناخذ واحد المعلقه ونديروها في كاس ديال الماء ونشربوها، حيت بعض المرات كيكون مشكل ديال تساقط الشعر، كيكون مشكل باطني. وكما كنقولوا كما قلت لكم البصله راه فيها بزاف ديال المنافع للصحه ديالنا، ويقدر يكون تساقط الشعر مشكل باطني عندنا. يعني البصله كتنقي الجسد ديالنا من الداخل. نحاولوا البنات الا بغينا هاد الوصفه تنجح لينا، كنصحكم هذه نصيحه من عندي. ملي غنحكوا هاد البصله ما غتاخذش لكم شي وقت، انا راه 10 دقائق غديري فيها هاد الوصفه، وغتاخدي معلقه ديال البصله ديريها في كاس ديال الماء. اللي ما كيقدرش غمضي عينيك وشربيها على قبل شعرك. شربي هذيك المعلقه ديال البصله مع الكاس الماء، شربيهم باش كتعالجي راسك من داخل وكتعالجي شعرك على برا. وإلا عالجنا لداخل راه كتكون الصحه ديالتنا جيده، والشعر ديالنا حتى هو كيكون مزيان، والبشره ديالتنا. وكنشكركم البنات على التتبع ديالكم لهاد الحلقه ديالي. وكما كنقول لكم دائما البنات، اللي كيشوف هاد القناه ديالي لاول مره يدعمني يتابونا معايا ويكليكي على الجرس باش يوصلوه اي فيديوهات كنحطهم، ودعموني بلي جيم. كنشكركم بزاف المتتبعين ديالي، كنشكر كاع الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو ديالي، وكنتمنى لكم الصحه والعافيه وطول العمر، والله يخليكم الله يخلي لكم صحيحتكم. بسلامه، معكم اسلام. الى عجبك هذا الفيديو اشتركي في القناه وكليكي على اشتراك وعلى الجرس وديري لي جيم، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. باي باي.